اهلا بيكم. خلاص بقى رسمي، لان في 25 فبراير ان شاء الله هيكون في رمضان، كل سنه وانتم طيبين. هو اليوم اللي هنشوف فيه الجالاكسي 26 والاس 26 بلس والاس 26 الترا، ومش هنشوف الاس 26 ايدج لان مبيعات الاس 25 ايدج من جالاكسي كانت ضعيفه شويه، وحتى الايفون اير من ابل ما باعش تقريبا، فسامسونج قررت تتخلى عن ارفع موبايل عندها. بس اكتر موبايل انا متحمس له بصراحه وهو الاس 26 الترا، فخليني اقول لك كل الجديد وكل اللي مش جديد. انا يحيى ناجي، وبسم الله نبتدي. بصراحة مش قادر أسميه تصميم جديد تماما، بس بصراحة شكله حلو. أول حاجة هتاخد بالك منها فورا وهي جزيرة الكاميرات اللي ورا، اللي بقت شبه الفولد 7 جدا. والسؤال المهم هو هل ده معناه إنه مش هيبقى ثابت على الترابيزة أو على أي مكان ثابت تحطه عليه زي الفولد 7؟ دي حاجة لازم نخلي عيننا عليها. بس برضه لو حصل جرابات الموبايل هتعالج الموضوع ده، زي ما بيقولوا دايما المكواجي بيعالج عيوب الترزي. تاني حاجة وهي الألوان الجديدة، عندك الوايت شادو وعندك البلاك شادو وعندك الجالاتيكال بلو وعندك الالترا فايلوت. بس هل لاحظت حاجة؟ هل لاحظت ان كلمة تيتانيوم اختفت تماما من اسامي الالوان على عكس اللي شفناه مع الاس 24 الترا والاس 25 الترا؟ طب يا ترى ايه السبب؟ يا سيدي السبب ان التيتانيوم بقى حالته صعبة اليومين دول. ابل اصلا سابته في الايفون 17 برو، ودلوقتي باين ان سامسونج كمان بتقول له مع السلامه. سامسونج راجعه للارمور الومنيوم وسابت التيتانيوم خالص، والاسباب ابل نفسها قالت عليها قبل كده: تبريد احسن وتكلفه اقل واداء افضل. وكمان بالمناسبه قلم الاس بين ممكن يبقى فيه لمسه تصميم جديد من الناحيه التانية اللي هي من ناحيه الراس مش من ناحيه السن، عشان يدخل في جسم الموبايل بشكل انعم ومن غير اي فراغات. غير كده الاس 26 الترا هيبقى تقريبا نفس حجم الاس 25 الترا، بس ارفع سنه واتقل حبه بسبب طبعا الرجوع للالومنيوم. اما بالنسبه للشاشه وهنا الموضوع هيبتدي يحلو شويه، لان لو عندك حاجه تحب تخبيها سامسونج هيبقى عندها في الاس 26 الترا فيتشر جديده ومش موجوده في اي موبايل تاني لحد دلوقتي. هيبقى في خاصيه جديده اسمها برايفسي ديسبلاي. الخاصيه دي بتقلل زوايا الرؤيه، يعني اللي حواليك مش هيشوفوا انت بتعمل ايه على الموبايل. والاحلى بقى ان انت تقدر تغمق اجزاء معينه بس من الشاشه اللي انت عايز تخبيها. وخلي بالك الكلام ده كله بيلت ان، مفيش سكرين برايفسي ولا اكسسوارات، وكل حاجه شغاله من الهاردوير للسوفت وير كله مع بعض. والموضوع ده مش جديد قوي لان سامسونج عرضته السنه اللي فاتت في ام دبليو سي وكانوا مسمينه وقتها ماجيك فليكس بانل. بصراحه فيتشر قوي قوي ويا ريت نشوفه في كل الموبايلات. طيب نخش بقى على الحاجات اللي مش مبهره قوي. اول حاجه حجم الشاشه، تقريبا مفيش تغيير في كل الموبايلات ما عدا الاس 26 بيز اللي هيكبر شويه من 6.2 بوصه ل 6.3 بوصه. وفي كلام كمان ان سامسونج يمكن تستخدم شاشه ام 14 اوليد الجديده، وده لو حصل فعلا فاحنا بنتكلم عن اضاءه اعلى، استهلاك بطاريه اقل، وشاشه 10 بت. وطبعا في ناس كتير هتسال يعني ايه 10 بت اصلا. ببساطه يا سيدي ان الالوان هتبقى اكتر، الانتقالات هتبقى انعم، الصوره هتبقى اغنى واريح للعين، يعني سطوع شاشه اعلى والوان اعمق ومن غير ما تفضي لك البطاريه. انا عن نفسي عاجبني الكلام ده جدا. ودلوقتي بقى هنخش على اكتر سؤال عامل جدل: السناب دراجون ولا الاكسينوس؟ بص يا سيدي، عندي خبر حلو وعندي خبر مش حلو قوي. الجالاكسي اس 26 الترا زي كل سنه هيجي باقوى معالج موجود، وهو السناب دراجون 8 اليت جن 5، وهيجي في كل حته في العالم من غير اي استثناء. انما بقى الاس 26 بيز والاس 26 بلس في اسيا اوروبا هيجي بالاكسينوس 2600، وفي امريكا هيجي بالسناب دراجون 8 اليت جن 5. طب ده كلام يرضي ربنا؟ لا طبعا، لان انت كده هتغير تجربه المستخدم من بلد للتانيه على نفس الجهاز. ودي غالبا واحده من الطرق اللي سامسونج بتحاول بيها تمسك الاسعار شويه، خصوصا مع الغلاء اللي بيحصل في العالم كله، لان الاكسينوس جاي من مصانع سامسونج نفسها فالتكلفه اقل. بس برضو انا مش متحمس قوي للكلام ده، مع اني سمعت عن التقارير اللي بتقول ان الاكسينوس ال 2600 بيكسر ارقام السناب دراجون وحتى الاي 19 برو من ابل. بس بصراحه انا سمعت الكلام ده كله مع كل اكسينوس بينزل جديد. بس الجديد المره دي ان باين ان سامسونج كده اشتغلت فعلا على حراره المعالج باستخدام حاجه اسمها اتش بي بي. فخلينا نشوف الاداء على ارض الواقع وبعد كده نحكم. نيجي بقى يا معلم للكاميرات، وهنا بقى لا جديد يذكر. هنا التحسينات بسيطه جدا. في الاس 26 بيز والاس 26 بلس العدسه ال 3 اكس تليفوتو هتطلع من 10 ميجا ل 12 ميجا وخلاص على كده. انما في الاس 26 الترا عندنا 3 نقط مهمين قوي. اولا هنشوف فتحه عدسات اكبر او كاميرا بسطوع اعلى في الكاميرات الاساسيه، وكمان عدسه ال 5 اكس تليفوتو هتديك نور اكتر ويعني تفاصيل اكتر، والالجوريثم طبعا هيبتدي يلعب براحته مع الصور والفيديوهات عشان يطلع لك جوده افضل. اما بالنسبه للفيديو ففي كودك اي بي في جديد مخصص اكتر للتصوير السينمائي عالي الجوده. ثالثا ان سامسونج ممكن تستخدم طبقه معالجه محسنه بتقلل الفليرز، يعني صور انضف واحد شويه. بس خلي بالك كل ده جاي في الالترا بس، وغير كده مفيش حاجه مجنونه ولا نقله ثوريه في الكاميرات. طب التحسينات دي فعلا هتبقى مؤثره؟ خليني اقول لك
ان مش هنعرف الكلام ده الا لما نقارن الجهاز الجديد مع الاس 25 الترا. بس اسمح لي اقول لك حاجه من قلبي شويه، غريب ان في 2026 نلاقي شركات زي شاومي واوبو وفيفو مكسرين الدنيا في التصوير والفيديو، وفي المقابل سامسونج وجوجل وهم العمالقه فعليا مش قريبين حتى من المستوى. بصراحه انا شايف ان سامسونج لازم تشد حيلها شويه الفتره اللي جايه. اما على مستوى السوفت وير فكلنا عارفين ان سلسله الاس 26 هتنزل باحدث One UI 8.5 ومعاها 7 سنين تحديثات للنظام و7 سنين تحديثات امان، وده بقى ستاندرد دلوقتي. وطبعا هيبقى فيه شويه اي فيتشرز جديده هتبقى حصريه للاس 26 في الاول، وبعد كده هتنزل للاس 25 واحده واحده. ومين عارف ممكن نشوف خدمات او خصائص معينه موجوده بس في الاس 26 الترا. نخش بقى على البطاريه، للاسف مفيش مفاجآت، بس الاس 26 بيز هيزيد شويه، هيبقى 4300 ملي امبير. انما باقي الموبايلات نفس سعه البطاريه ونفس التكنولوجيا القديمه. بس في كلام مؤكد بيقول ان الاس 26 الترا ممكن يدعم شحن لحد 60 واط، وهيشحن الموبايل لحد 75% في اقل من نص ساعه، وكمان بيدعم الكيو اي 2 والشحن اللاسلكي لحد 25 واط. طب هل ده مبهر في 2026؟ مش قوي، بس بصراحة حركة جريئة شوية من سامسونج. وده كده تقريبا كل اللي نعرفه عن سلسلة الاس 26. الإعلان هيبقى في 25 فبراير، بداية البيع هتبقى غالبا في 11 مارس، وده هيختلف طبعا من بلد للتانية. وإن شاء الله هعمل لكم فيديو تفصيلي أول ما الموبايل ينزل، فما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل الجرس عشان أول ما الفيديو ينزل يوصل لك على طول. أشوفكم قريب وشكرا جزيلا وسلام.